بسم الله ابدا وبها استعين. بسكوت ضيافه العيد، بسكوت السميد من غير ولا دقيق. 2 بيضه، نص كوبايه سكر، نص كوبايه زيت، نص كوبايه زبادي، بشره ليمونه، معلقه بيكنج باودر كبيره، معلقه مربى مشمش او خوخ، رشه ملح. هنقلب كل المقادير دي مع بعض. هنحط نص كيلو سميد، نص كيلو سميد، وهنقلبهم برضو مع بعض. وهنسيب الخليط ده لمدة نص ساعة لغاية ما السميد بتاعنا يتشرب كل السوائل بتاعة الزبادي والزيت. وهنغطيه ونسيبه نص ساعة. بعد كده شايفين بقت عاملة ازاي العجينة ازاي اهو. هنكورها وهنحطها معانا في الطبق دوا سكر بودر. هعملها كور كده وهنزلها في السكر بودر. بعد كده هرصها في صاج هيكون عليه زبدة او صينية وعليها زبدة، ورق زبدة. هنرصهم كده ما نخلص الكمية كلها وادخلها الفرن. شايفين الجمال والحلاوة، طري وجميل وطعمه